لو انت موسوس وخايف تركب سياره كهربائيه علشان قطع غيار وعلشان الضمان، النهارده معايا عربيه بتقدم لك ضمان قوي جدا جدا، وهي ضمان 10 سنين على الموتور والبودي من بره، وضمان 8 سنين على البطاريه. يعني انت لو موسوس وخايف من اي حاجه من دول، فالعربيه دي هتبقى مناسبه ليك. تعالى كده اوريك سياره صينيه نازله معانا النهارده بضمان ووكيل قوي جدا جدا في الاردن هنا، وليه سمعته، ومالك لاكتر من وكيل. عندك مالك لسيارات بيستيون، ومالك لسيارات هوندا، والنهارده مالك لعلامه نيتا الصينيه او نيتا سياره كهربائيه صينيه متقدمه في السوق الصيني، محققه مبيعات قويه جدا جدا في السوق الصيني. تعالى كده ناخد نظره سريعه عن نيتا ونشوف بتقدم ايه، وهل هي قيمه مقابل سعر ولا لا، وهنعمل تجربه اداء ونقول لك العيوب والمميزات اللي فيها. يلا بينا. حابب قبل ما ابدا الريفيو ده ابتدي بالمساحات والخامات الداخليه، لان العربيه دي بتقدم لك مساحات وخامات فوق الممتازه، وتنفع عربيه عائليه من الدرجه الاولى. تعالى كده معايا نبص على الخامات مع بعض. لو جيت بصيت على اي حاجه ايديك هتيجي عليها في العربيه فهي من الجلد، ومش خامه جلد رديئه، خامه جلد بريميوم، يعني نقدر نقول عليها كده ايه، مصروف عليها. الخواجه الصيني ما بخلش على العربيه دي، كل حاجه ايديك هتيجي عليها سواء في البيبان الاماميه او البيبان الخلفيه او التابلو او الكونسول الوسطيه فهي من الجلد. زي ما انتم شايفين كده الخامات مع التطريز الجلد، مع كل حاجه اديك هتيجي عليها جلد، يعني خامات العربيه دي معموله على بلاتفورم سياره كهربائيه بالكامل، فنفق الفتيس والمساحات متقسمه صح. تعالوا كده نخش مع بعض. لو دخلنا كده مع بعض هنلاقي هنا المساحات الدخول والخروج فعلا فوق الممتازه. زي ما انتم شايفين كده دي ظبطه الكرسي اللي قاعد قدامي، زي ما انتم شايفين كده الليج روم والهيد روم فوقيه حلوه جدا جدا. الجميل كمان العربيه بتنزل بفتحه سقف بانوراما، يعني كل ده مكشوف قدامك. خامات الجلد تحفه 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 فعلا، يعني انا قاعد مرتاح. وكمان الظهر لو انت دخلت جوه العربيه فظهر الكنبه انت قاعد مرتاح كده فيه، قاعد يعني مفخفخ. الكنبه مش واقفه بزاويه 90 درجه، لا الكنبه مايله بزاويه كده، فانت قاعد مرتاح. وخصوصا المخدع بتاع الراس كمان واقف، يعني جاي متسنتر على راسك لو انت طولك حوالي 175 سم. فالمساحات الداخليه في العربيه ومساحات التقسيم في العربيه جميله جدا. الكنبه ممكن تشيل تقريبا حوالي 3 افراد بالغين وهيقعدوا مرتاحين جدا جدا في العربيه. كمان عندك هنا لوحه تحكم في التكييف ورا، انت ممكن تتحكم في التكييف ورا والهوايات للناس اللي قاعده ورا، وده اوبشن حلو جدا جدا. شكل العربيه عصري جدا من ورا، العربيه كلها بتنزل بانوار LED كلها من ورا، اللايت بار ده كله بينور مع العربيه لما تيجي تنورها بالليل. الجميل كمان في العربيه ان تحس ان العربيه دي يعني منظرها مألوف على عينيك، عينيك واخده كده عليها. العربيه دي بتفكرني بالعربيه الهوندا الMNV، فالعربيه شكلها مش غريب من ورا. كل اللي تلاحظوا بس هنا علامه نيتا، وهنا كاتب لك موديل العربيه اليو برو، فغير كده مفيش. العربيه طبعا بتنزل بسنسور امامي وسنسور خلفي، بتنزل بكاميرا خلفيه لكن ما بتنزلش بكاميرات 360. شنطه العربيه بتفتح وتقفل كهرباء. مساحه الشنطه بتاعت العربيه 410 لتر، ودي مساحه كنت اتمنى على التقسيم بتاعت البلاتفورم العربيه كانت تبقى المساحه اكبر شويه، يعني كنت صغرت 10 سم من كابينه من جوه كانت مساحه الشنطه هتبقى جميله. لكن مساحه الشنطه تشيل لك شنطتين سفر حلوين جدا مرتاحين، زائد تحت ان في مساحه تخزين انت ممكن تستخدمها كمان ايس بوكس، وممكن تستخدمها تحط فيها الشاحن بتاعك بقى، الكابلات، الحاجات بتاعت الناس اللي بتاعت العربيات الكهرباء، يعني مفيش بقى كواريك والحاجات اللي هي احنا بنعوزها والعدد والحاجات دي كلها. فانت مساحه التخزين دي هتستخدمها بس تحط فيها حاجتك، ومساحه تخزين حلوه جدا جدا جدا. جنط العربيه حلوه جدا جدا، بينزل بمقاس 225 على 60 على مقاس 18. شكل الجنط حلو جدا جدا، تحس ان هو من الجنط او واخد شكل الجنط بتاع الهوندا السيفيك الجديده. الجنط كله متقفل ومعمول طبعا عليه كله نقشات نيكل. الجنط طبعا متقفل في العربيات الكهرباء علشان عمليه الايروديناميك، فعمرك ما هتلاقي جنط عربيه كهرباء مفتوح كده ومفتح زي السيارات السبور او العربيات بتاعتنا البنزين. هنا عمليه الايروديناميك مهمه جدا جدا علشان تديك اعلى معدل استهلاك للعربيه الكهرباء. فهنا الجنط مش وحش، ومقاس الكاوتش حلو جدا جدا علشان المطبات والشوارع بتاعتنا لو فيها مطبات او نور والحاجات دي كلها. مقاس الكاوتش هتلاقيه متوفر، ودي الميزه
اللي فيه. شكل العربيه من قدام حلو جدا جدا، لو لاحظت هتلاقي اي حاجه في اي عربيه كهرباء هتشوفها هتلاقي الوش بتاعها كله متقفل. العربيه طبعا بتنزل بسنسور امامي لكن ما فيهاش كاميرا اماميه او كاميرات 360. شكل الفوانيس بتاعت العربيه حلو جدا، والديزاين والتقفيل. الفوانيس دي يا جماعه بقينا نشوفها كتير في عربيات، يعني الديزاين الشركات كتير جدا بقت تاخد الديزاين ده، الفانوس ماشي مع الرفرف واخد نص الكبوت واخد اللايت بار ده كله بينور. والجميل كمان في العربيه وهي بتشحن بتلاقي اللايت بار ده بينور كده كانه بيكمل معاك شرك كده. العربيه وصلت 80% يروح مديك مثلا 3 4 لون منورين، فاضل مثلا 10% فانت ال 10% اللي فاضلين مش منورين. فالعربيه شكلها جامد جدا جدا، بيديك اللون الازرق والعربيه بتشحن. العربيه شكلها حلو جدا جدا من قدام. مفيش فتحات تهويه في العربيه علشان عمليه الايروديناميك، والعربيه الكهرباء اساسا ما بتحتاجش تبريد. لو جينا على جنب العربيه مش هنلاقي خطوط حاده في العربيه خالص، هنلاقي بس سوكه على طرف الباب كده بتبتدي من الباب اليمين قدام وبتنتهي مع نهايه الفانوس الخلفي. لكن العربيه مفيش فيها اي خطوط حاده خالص. من الجنب تحت هنلاقي برضو دورانات الرفرف بتاعت العربيه والباكج الاسود ماشي مع العربيه بحته نيكل صغيره. العربيه عاليه جدا من على الارض، حلوه لو عربيه عائليه في الشوارع بتاعتنا فيها مطبات الحاجات دي كلها، فهي عربيه حلوه جدا جدا وعائليه. العربيه بتدعم الشحن البطيء والشحن السريع. لو جيت بصيت على الجنب الشمال هتلاقي هنا الشحن البطيء. العربيه بتقدر تشحن على الشحن البطيء على شاحن قدرته 7 كيلو واط بيخرج 32 امبير في حوالي 8 ساعات الا حاجات بسيطه. اما لو جيت على الجنب الناحيه الثانيه الجنب اليمين لا هتلاقي مدخل الشحن بتاع الشحن السريع. بتقدر تشحن على الشحن السريع على شاحن قدرته 50 كيلو واط في حوالي 44 دقيقه لو فاضيه خالص، ومن 30% ل 80% في حوالي 22 دقيقه. فدي حاجه حلوه جدا للناس اللي عايزه تشحن العربيه شحن سريع. فالعربيه بتدعم الشحن السريع والشحن البطيء على البروتوكول الصيني. نيجي بقى على الحاجه المهمه وهي اللي بتهم اي حد، هو قوه الموتور بتاعت العربيه قد ايه والبطاريه والحاجات دي كلها. العربيه دي بتنزل بموتور قوته 125 كيلو واط على بطاريه 66.2، بتقدر تطلع عزم 310 نيوتن متر، وده عزم قوي جدا جدا زي العربيه الاي دي 4، مع ان الموتور هنا اقل. موتور العربيه الاي دي 4 150 كيلو واط، لكن الموتور العربيه دي 125 ويطلع لك عزم نفس العربيه الاي دي 4. النيوتن بتاع العربيه حلو جدا جدا، وده اللي هنجربه مع بعض في تجربه الاداء. قوه الحصان بتاعت العربيه دي 163 حصان، بتقدر تمشي في الشحنه الواحده 500 كيلو مع القرص مع التكييف. فهنا الناس اللي عايزه تركب عربيه 500 كيلو في الاردن فهتبقى مبسوطه جدا جدا، لان العربيه دي ال 500 كيلو 500 كيلو فعل فيها، لان البطاريات بتاعت العربيه دي بطاريات كاتل. تعالى بقى اقول لك طول العربيه دي وارتفاعها من الارض عشان تتخيل معايا انت هتركب عربيه شكلها ايه. طول العربيه دي 4 متر 54 سم، العرض بتاعها متر 86 سم، ارتفاع من الارض متر 62 سم. فالارتفاع والعرض والطول ممتازين جدا جدا، ومساحات العربيه والتقسيم متقسمه صح الصح. اكتر حاجه تعجبك في العربيه دي مساحات التخزين والقعده جوه العربيه. تعالوا كده نقعد مع بعض في القعده من قدام جنب السواق. طبعا الكرسي اللي جنب السواق بينزل كهرباء. القعده الكرسي يا جماعه بيفكروني بالكراسي بتاعه البي واي دي. الكرسي تحس ان هو حاضنك، كرسي سبورتنج شويه زي ما انتم شايفين كده الكرسي، وانا قاعد مرتاح واللي قاعد ورايا برده مرتاح. وهنا مساحات التخزين في العربيه جميله جدا جدا جدا. لو جيت بصيت هنا قدامك هتلاقي هنا مساحه الشاشه بتيجي بشاشه متصله، كل شاشه من دول بتيجي ب 10 وربع انش شاشه متصله، ما بتدعمش الابل كار بلاي ولا الاندرويد اوتو. لكن شفتوا الموسيقى دي؟ شفتوا كده دي؟ لكن العربيه بتعمل كونكت مع البلوتوث، فاللي هو لو معاك بلوتوث الحاجات دي كلها تركب عليها وتشتغل معاك حلو. اما لو انت عايز تركب بقى الدونجل بتاع الاندرويد والحاجات دي كلها فهيدعم معاك العربيه. خامات العربيه وخامات الجلد يا جماعه فعلا فعلا كل حاجه جوه ايديك هتيجي عليها فهي كلها من الجلد. الجلد يا جماعه خامه الجلد حلوه وبريميوم، وريحه الجلد كمان مش الجلد اللي هو تحس اللي هو الجلد المصنوع من الحاجات القديمه، لا الجلد هنا الريحه والخامات بتاعته ممتازه. نيجي بقى لانظمه الامان بتاعت العربيه، ودي اللي تهم اي حد هيسوق العربيه دي. العربيه طبعا بتيجي باي بي اس، اي بي دي، اي اس بي، بتنزل بكل حاجه. بتنزل العربيه برده بحاجه جميله جدا، بتنزل بعدد 6 ايرباجز، 2 تابلو، 2 كراسي، 2 قوايم وسطيه، ف6 ايرباجز على العربيه الصينيه. الحاجات دي يا جماعه ما كناش بنشوفها زمان في العربيات الصيني، لكن دلوقتي خلاص بقى يهتموا هم بادق التفاصيل، وبقت في منافسه
قويه جدا ما بينه وبين الشركات. فهو هنا مقدم لك وسائل امان حلوه جدا جدا جدا. لو جيت دورت العربيه، فالعربيه هنا الشاشه اللي قدامك فيها كذا طبعا نظام قياده. هنا لا، هنا في زرار درايف مود، طبعا هنا في كذا نظام قياده من سوقه. هنا الدرايف مود لو دوست عليه طبعا كل الزرار ده تاتش. هنا كومفورت، هنا السبورت، هنا الايكو. الايكو بيديك ال 505 كيلو فعلي، لكن لو دوست على السبورت صدقوا ما بتقلش المسافه. يعني لو جبت السبورت زي ما قلت لكم هنا 492 كيلو، كنت واخدها 505، فال 492 كيلو ما بينقصوش، عكس عربيه مثلا زي اللي معايا الهونداي الايونيك. انت تغير من نظام لنظام تلاقي العربيه الكرنج بتاع العربيه بيقل، لان انت هتاخد طاقه اعلى وقوه اكبر. فهنا 492 كيلو ثابتين زي ما هم، زي العربيات البي واي دي كده يا جماعه. تكنولوجي البطاريات بتاعتها قوي جدا، وهنا طبعا تكنولوجي بطاريات من كاتل، فتكنولوجي البطاريات من كاتل حلو جدا. الحاجه اللي ما عجبتنيش في العربيه ان لازم كان المفروض يبقى فيها ادابتيف كروز كنترول. العربيه فيها مثبت سرعه لكن ما فيهاش ادابتيف كروز كنترول، كان هيبقى مهم جدا جدا الادابتيف كروز كنترول في العربيه دي. مساحات التخزين برده حلوه، بورق في تسلا ونزلت هتلاقي مكان تحط فيه بقى بطاقتك، رخصتك، الحاجات دي كلها، وبرده بتقفله بدرج جرار. طبعا في كونسول هنا وسطيه مش كبيره ومش صغيره، لكن لو نزلت تحت هتلاقي مكان 2 كاب هولدر. يعني انا لو عايز اشرب مثلا حاجه احط الكوبايات تحت، طب ما انا وانا بطلعها وبحطها اكيد يعني الحته دي هتضايقني، مكان الكاب هولدر في العربيه غلس شويه. بس هنا في مساحه مساحه تخزين ورا الاثنين كاب هولدر، وهنا تحط اليو اس بي، وهنا مخرج 12 فولت للولاعه. العربيه تقسيم مساحات والخامات المستخدمه مريحه جدا جدا من جوه، وخصوصا لو انت راجل عندك عائله 5 افراد، فالعربيه دي لما تقارنها بعربيه مثلا اي حاجه عربيه ما عليهاش ضمان، فانت هتقارن العربيه دي لو بتدور على الضمان، فالعربيه دي هتبقى ممتازه جدا جدا ليك. هتريح دماغك من حاسب بقى البطاريات والصيانه والحاجات دي كلها. فخصوصا العربيه دي بتقدم وبتنزل بضمان قوي 8 سنين على البطاريه و10 سنين على الموتور البودي. فالعربيه دي لو انت من الناس الموسوسه هتبقى ممتازه جدا جدا ليك. تعالوا كده نعمل تجربه اداء للنيتا يو برو ونشوف العربيه دي هل العزل فيها وقوه الموتور والحاجات دي كلها هتبقى فعلي زي ما هم قالوا ولا لا. يلا بينا نعمل تجربه اداء ليها. اكتر بقى حاجه هتعجبك في النيتا اليو برو العزل فيها قوي جدا. يعني دلوقتي احنا طلعنا عملنا تجربه اداء ليها. دلوقتي اول ما دورنا العربيه طبعا على نظام السبورت قويه جدا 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 وسريعه مش ضعيفه. تعالوا كده بقى اوريكم حاجه. هنا زرار مكان الدرايف مود. احنا دلوقتي عاملين العربيه على نظام السبورت، طبعا سامحوني عشان بصور لوحدي. تعالوا اوريكم تسارع العربيه شكله ايه. بصوا بسم الله ما شاء الله تسارع العربيه شكله ايه. تسارع قوي جدا جدا جدا. يعني العربيه بتجمع من 0 ل 100 في 7 ثواني و8 من 10. ف 7 ثواني 8 من 10 على موتور 125 كيلو واط، فهو ممتاز جدا جدا جدا. اكتر حاجه هتعجبك برده في النيتا برو العزل اللي فيها. عزل العربيه لو فتحت لكم الصوت بره كده، يعني ده صوت الهواء بعد ما فتحت الازاز، صوت الهواء والعزل جوه العربيه فوق الممتاز. وده اكتر حاجه تكسب فيها النيتا اليو برو. عزل العربيه مهتمين بيه جدا جدا جدا، والعفشه بتاعت العربيه ممتازه. يعني العفشه انا لبست كذا مطب، على قد ما العربيه هي على قد ما العربيه اس يو في، فالعربيه العفشه بتاعتها حلوه جدا جدا. التوجيه بتاع العربيه مع قوه الموتور، التوجيه لو انت راكب عربيه كونه فهتحس بالتوجيه بتاع العربيه. التوجيه لما تجيب العربيه على السبورت مود فتحس ان العربيه قويه شويه، بتحدف منك سنه يمين او سنه شمال لان العربيه عايزه تفرق، فالتوجيه بتاعها مش اللي هو ايه، نقدر نقول مش قوي 100%، لكن عزم العربيه حلو جدا جدا. 310 نيوتن متر، عزم قوي جدا جدا. حبيت كده اجرب العربيه النهارده في حدائق الملك حسين، بما ان النهارده الدنيا فاضيه واجازه، فالطريق بتاع الحديقه حلو جدا جدا تقدر تجرب فيه. في برضو ملحوظه صغيره ان العربيه صوت الونه بتاعه الموتور الكهرباء ظاهره معاك من اول ما تطلع بالعربيه لحد سرعه ال40، وده مش موجود في معظم السيارات الكهربائيه. معظم السيارات الكهربائيه الونه بتاعه الموتور الكهرباء هو مش عيب، بس هي هنا مسموعه شويه لان العربيه الكهرباء هاديه، فعشان هدوء العربيه الكهرباء فانت بتركز مع اي صوت يطلع في العربيه. فالونه بتاعت الموتور الكهرباء او التشغيله بتاعت الموتور الكهرباء باينه جدا جدا من اول سرعه 0 لحد سرعه 40 كيلو في السرعه. فيعني كانت محتاجه تتعالج. بس العربيه بصوا، انا دلوقتي سايق العربيه اهو، والعربيه العزم بصوا على اعداد السرعه كده يا جماعه. بصوا العربيه بتفرق على 80، يعني على سرعه 80 العربيه بتفرق. فالعربيه العزم بتاعها قوي جدا جدا جدا.
العربيه حلوه، العزم حلو، العزل ممتاز، العفشه بتاعت العربيه فوق الممتازه، يعني عزم وعفشه وعزل فوق الممتازين. الواحد اتبسط بالتجربه بتاعت العربيه على قد ما هي عربيه صينيه، بس الواحد اتبسط بالتجربه بتاعتها. واكتر حاجه هتبسطك كمان ان انت معاك وكيل قوي في الاردن، فان انت بتركب عربيه معاها ضمان 8 سنين على البطاريه، دي اكتر حاجه هتخلي الواحد مرتاح وسائق العربيه وقطع الغيار بتاعتها موجوده. فانت معاك ضمان 8 سنين على البطاريه، ضمان 10 سنين على البودي والموتور، فدي حاجه قويه جدا جدا جدا. تعالوا كده نجرب التسارع تاني مع بعض. بصوا دلوقتي انا ماشي سرعه 60، بصوا العربيه بتفرك ازاي. العربيه قويه، العربيه قويه وسريعه، والعزم بتاعها 310 نيوتن حاضرين، يعني العزم حاضر. العربيه سواقتها والدريكسيون بتاعها والتوجيه زي ما قلت لكم في الاول، التوجيه مش قوي جدا، لان التوجيه هنا العربيه تحس ان هي خفيفه سنه، بس البادي رول والتوجيه نفسه على السرعات العاليه، يعني البادي رول بتاع العربيه الثبات بتاعها زي ما انتم شايفين كده حلو جدا جدا جدا. فكانت تجربه ناجحه للعربيه النيتا برو، واتمنى العربيه تنجح في الاردن وتحقق مبيعات حلوه جدا. عقبالنا طبعا في مصر لما ياخدها وكيل، او عموما الوكلاء في مصر تبتدي تفكر في ان هي تاخد وكلاء او تاخد توكيل لسياره كهربائيه في مصر. الفكره تنتشر، فكر الناس اللي خايفه من العربيه الكهرباء ان هي قطع الغيار، الهاسل بتاع البطاريه، الموتور، الصيانات، كل ده هتغير لو وكيل جه خد العربيه وضمنها. والعربيه الكهرباء عربيه جميله جدا، واللي هيركب العربيه الكهرباء مش هيعرف يركب عربيه بنزين تاني. بس يا ابو الصحاب، دي كانت تجربه كده سريعه للنيتا اليو برو. ان شاء الله هحاول قبل ما ارجع مصر اصور لكم النيتا الفي علشان تبقى لميت كل حاجه بالعربيه، سواء اقتصاديه، عربيه كبيره بتنافس عربيات واسم معروف في صناعه السيارات الكهربائيه. ان شاء الله كده اشوفكم في فيديو قريب مع النيتا الفي. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش لو انت بتتفرج على اليوتيوب دعمنا بسبسكرايب ولايك للفيديو ده، ولو بتشوفنا على الفيسبوك دعمنا بفولو علشان تقدر تنشر معانا فكره انتشار السيارات الكهربائيه في مصر. اتمنى اكون لميت لكم مراجعه سريعه عن النيتا برو وعرفت كل حاجه سواء بعيوب او مميزات. اشوفكم على خير تاني، وادعوا لنا بكل توفيق. سلام عليكم.